يا معودين ما حد حاس باحساسي، يا معودين ما ناسي، وبراسي سوالف مالهن رداد، على ساعة فرق مخزن براسي. ابوي خاف ربه وملتهب ربه، بس ما يدري بابن الصاير بقلبه. لو قايل لابويا شبيك ما مرتاح، كان ما سولفت مالاتي على الغربة. وانا من العراق وش عندي غير البيت، ومنا وغاد البيت ما طبه. عليل وما طبت راح اقطع التدخين، قطعته وما طبت راح اقطع الرقبة. ولو لو مطلوب دم وفيته وافتكيت، بس مطلوب عيشه وطلع من البيت. ويقول لك طبيبك قلل التدخين، وانت تقلل من حرصك على الباكيت، وباكر يفرق الباكيت والماعون. ودور لك شريف يداين المديون، جاي ياخذ نفس بس مدري وين يروح، وصلت للنفس واخواني ما يدرون. حالي حال دموعي، حالي حال الناس، يحسبوني ورضيت، على الأقل يحسبوني وما نسيت. عود ردت ظهورنا بنفس الصليب، ليش عيسى بدينه وانا بديني؟ هسه والله القلب رشيش ما ينطي، اني قلبي وعقلي ما ينطيني. كنت احبه واخاف يضيع، وكان لبراسي هذا الليل الكلام، واطلع من الدين واطلع من البيت، والشمس تطلع والف راسي واقوم. انا اذا ما روحي تطلع ما انام. كنت كلش على المرام، كنت ارد الاحتقار باحترام، بس هسه والله العظيم لو مو لله ما ارد السلام، بس هسه والله العظيم لو مو لله ما ارد السلام.